تبديلا إن هذه تذكرة فمن Allah'ın bütün kutlu elçilerine salat ve selam olsun. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sözlerime başlarken değerli hocalarım, muhterem alimlerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. Ayrıca şükranlarımı sunuyorum. وعليكم السلام ورحمة الله. Malumunuz olduğu üzere İsveç'te وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. 21 Ocak 2023 tarihinde Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'e karşı bir kin ve nefret suçu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve عليكم السلام ورحمة الله عليكم وبركاته. السلام ورحمة عبد الله. الوزير من باكستان. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiya'i vel mursalin. Ama ba'd. Eyyuhel ikhwa vel akhawat. أود أن أبدأ بالإعراب عن خالص امتناني لمنظمي هذا الحدث، خاصة لوزير الشؤون الدينية التركي الدكتور علي أربش على لفت الانتباه إلى قضية الارتفاع الأخير في جرائم الكراهية ضد المسلمين في جميع أنحاء العالم. هذه مسألة تثير قلقا بالغا لنا جميعا، ومن الضروري أن نجتمع معا كمجتمع عالمي لمعالجتها أيها الإخوة والأخوات. إن تدنيس المقدسات هذا ليس فقط هجوما على ديننا، ولكن أيضا على أمتنا بأكملها. إنه مؤشر واضح على الكراهية العميقة الجذور والتعصب الموجود في قطاعات معينة من المجتمع، وهو تذكير صارخ بالحاجة إلى الوحدة والتسامح في مواجهة مثل هذا التعصب. القرآن الكريم هو أساس إيماننا، وهو مصدر الإرشاد والإلهام لملايين المسلمين حول العالم. إنها كلمة الله، وعلينا أن نحافظ عليها ونحترمها في جميع الأوقات. إن حركة المصحف الشريف ليست فقط انتهاكا لمعتقداتنا الدينية، ولكنه أيضا انتهاك لمبادئ حرية الدين والتعبير الأساسية لمجتمعنا. لا مكان لعمل العنف والكراهية، وعلينا أن نعمل معا لضمان عدم تكرار مثل هذه الحوادث أبدا. يجب أن نتذكر أيضا أن هذه ليس المرة الأولى التي يقع فيها مثل هذا العمل، ولن تكون الأخيرة. يجب أن نكون يقظين ضد قوى الكراهية والتطرف التي تسعى إلى تقسيمنا، ويجب أن نقف
متضامنين لحماية حقوق الجميع وكراماتهم. كما شهدنا مؤخرا فإن تزايد جرائم الكراهية ضد المسلمين في جميع أنحاء العالم هو مصدر قلق متزايد من إطلاق النار على مسجد كرايست تشيرش في نيوزيلندا إلى هجوم مسجد مدينة كيبك في كندا. شهدنا التي تعتبر أساسية لمجتمعنا إنها محاولة لتقسيمنا وإثارة الخوف وعدم الثقة بين الجماعات الدينية المختلفة. يجب أن ندرك أيضا أن هذه الحوادث ليست معزولة، بل هي جزء من نمط أكبر من التمييز والتهميش الذي يواجهه المسلمون في جميع أنحاء العالم. من واجبنا أن نتحدث ضد هذه الكراهية وأن نعمل من أجل خلق مجتمع أكثر شمولية وإنصافا للجميع. كما يجب أن نعمل أيضا على تثقيف الشباب وتعزيز الانسجام بين الأديان لمنع انتشار مثل هذه الأيديولوجيات البغيضة في قيم السلام والعدالة والمساواة لجميع الأديان. ومن المهم أيضا أن تستمر منظمة التعاون الإسلامي في لعب دور نشط في تعزيز السلام والوئام بين الأديان وفي معالجة التمييز والتهميش الذي يواجهه المسلمون في جميع أنحاء العالم. وأود أن أؤكد لكم جميعا أن باكستان حكومة وشعبا ستواصل العمل بلا كلل لتعزيز السلام والتسامح والوئام. في الختام أود أن أعرب عن خالص امتناني لوزير الشؤون الدينية التركي الدكتور علي أرباش، وتفانيه في هذه القضية هو مصدر إلهام لنا جميعا، وجهوده في لفت الانتباه إلى هذا الأمر والجمع بين القادة والممثلين من جميع أنحاء العالم لمناقشته ومعالجته موضع تقدير كبير. أود أن أشكره على جهوده الدؤوبة في تعزيز السلام والوئام بين الأديان وعلى التزامه بمبادئ التسامح واحترام جميع الأديان، فجزاه الله وإياكم أيها الإخوان جميعا خير الجزاء، وفقنا جميعا لما فيه رضا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. نشكر لمعاليكم جزيل الشكر ورحمة الله وبركاته. بما وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله نشكركم وبركاته. مرة أخرى. إن شاء الله سوف ننتقل إلى وزير الشؤون الدينية السودانية. عليكم السلام ورحمة الله. إذا كان شيخ معالي الوزير عبد المعطي إذا كان معنا فليتفضل. وزير شؤون الدينية السودانية إذا كان معنا فليتفضل. السلام ورحمة الله السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والسلام الخاص لمعالي الدكتور علي أبراش وزير الشؤون الإسلامية تركيا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. معالي الوزير، حقيقة من جميع أنحاء العالم إلا دليل على أن في هذا السلوك منفعة وخير للإسلام والمسلمين. الغرض من الرسالات جميعها هو إصلاح الإنسان في حياته الدنيا وإبعاده عن صور الفساد، وأعظم أنواع الفساد هو الظلم، ولذلك جاء الوحي للهداية والإصلاح وطمأنينة الحياة وسكينة النفس